عفوا، صبرتونا داخلين سبتة ان شاء الله. المهم سبتة المهم ما كتحتاجش مصاريف بزاف. الا بغيتي غير تدخل تدور ولا شي حاجه، الا بغيتي يعني تكون عندك واحد 5 اورو باش تركب في الطاكسي، يعني 5 اورو ديال المشي، 5 اورو طبعا ديال المجي، اولا يكون عندك غير 1 اورو، اورو ديال المشي ومجي، حيت كتركب في الطوبيس غير ب 85 سنت، يعني اورو ما كاملش. وطبعا يكون عندك كارت، يعني غادي تخلص تما لو بغيتي دير shopping ولا شي حاجه. المهم القضية سهلة بزاف هنا في سبتة، خصوصا في هاد الشتوى كتكون القضية مرخوفه شويه، ماشي بحال الصيف. الصيف كتكون الضغط بزاف، كتبقى تشد الصف ساعات المكانه. دابا تقريبا 10 دقائق ما كملاش قضاو معنا الغرض. احنا دابا ماشيين عاوتاني باش الدخلة ديال سبتة الجهة ديال اسبانيا باش يكاشيو لينا باش نشدو الطوبيس نمشيو لل centre ديال سبتة ان شاء الله. خليكم معنا نشوفوا اثمنه ديال بزاف د الحاجات ان شاء الله، ونشوفوا بزاف د الحاجات هنا في سبتة. تبارك الله عليكم. الحمد لله جبرتونا فوتنا الديوانه. دابا جبرتونا البلاصة اللي كيشدو فيها الطواكسيه وكيشدو فيها الطوبيس. صراحة واحد الجو غزال، ما كانت الصباح الشتا، دابا ولات شميشه، تبارك الله، واحد الجو غزال كيحمق. يا ضرب لي الجو، واه المنظر. هنا كيشدو الطوبيس طواكسيه. المهم طواكسيه 5 اورو وطوبيس 85 سنت. جبرتونا دابا في السوق ديال سبتة، السوق النموذجي. المهم بلاصة ديال الحوت، البلاصة ديال الحوت، سبحان الله ما كاينش الريحة هنا، ما شكل بحال ما كاينش الحوت، نقا نقا ما شاء الله. هاي هاي ما كاينش نسمه مره، ما خنز ما كاينش. لا انتم كلشي محطوط في بلاصتو متول. الحوت. حتي يا حتي. حوت، ما يمكنش الريحة ما كايناش. يا الله، شوف داكشي شحال متول، تبارك الله ما شاء الله. ها الحوت. صراحة الدنيا عامرة، الناس كتحتفل الهالوين. جو ناضي صراحة. ياه ما شاء الله، الدنيا شحال نقية، اكسجين. هادشي vrai راه ماشي. المهم واحد الجو في شكل، رغم ان ها تطوان ها سبتة، ولكن انه النظافة والتهلك كيلعب دور كبير. يلا ها انت ضرب لي الدنيا كيفاش نقية ما شاء الله. ها. يا سلام، ها انت ما شاء الله. راه مهلين فيها ديال بصح، اللهم بارك. اي والله الا كان عند المغاربة راه جبرتها حالتها حال. جبرهم باقيين مدابزين مع هاد الارضية كيفاش يثقبوها، اما دابا كيعوضوا ديك الارضية ديال طنجه وجوايه كاملة. ها انت ضرب لي جريدة ناضيه. هنا كاينه هاد البلاصة واعرة الصراحة، دوزنا منها، اللي هو البحر داخل حتى لهنايا، داير على هاد البلاصة، هاد القلعة. ضرب ليا الناس كتصاد تما صافي. عرفتي العومه كتجينا ولا هاد الصور غير ديال سلاطوات. ايه يا وليدي، جبرتونا في ديك القلعة، دخلنا نشوفوها. المهم طلعوا نشوفوا شنو كاين. وقيلا من الداخل ساده على ما بان لي، حيت ما نعرف واش كاين شي اصلاحات ولا، حيت كيبانوا لي بيبان كاملين سادين، ولكن من برا صراحة منظر زوين، تصميم واعر صراحة عندهم فيها. نضربوا فيها شي دويره ونشوفوا كيفاش عامله. يا سلام. هانتوما la ساحة، تبارك الله. تنترن واحد العويلين كيلعبوا، يا سلام. سوني طلعت فوق القلعة، يا سلام، منظر من هنا واعر صراحة. يا الله، شميشة تبارك الله، الصباح كانت الشتا، شميشة النصف البحر عاوتاني كيتحمروا. هاي هو بلد الناس.